الحمد لله حمدا كثيرا والصلاة والسلام على رسوله بكرة وأصيلا وعلى آله وصحبه وأمته جميعا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين بعد الحمد والصلاة أيها الأساتذة الكرام والرفقاء الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عنوان خطبة اليوم محاسن صورة نبينا الكريم في ضوء الأحاديث والقرآن الكريم. أيها الإخوة، لا شك في هذا أن الله تعالى خلق سيدنا ومولانا محمدا صلى الله تعالى عليه وآله وسلم في أجمل صورة بشرية وأكمل خلقة آدمية، فهو مجمع المحاسن المبدعات والفضائل والكمالات الخلقية والخلقية. قد أجمعت كلمة الذين رأوه ووصفوه على أنه لم ير له مثيل سابق ولا نظير لاحق. قال البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه: كان النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أحسن الناس وجها وأحسنهم خلقا، ليس بالطويل البائن ولا بالقصير، متفق عليه. وقال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد عن أخلاقه العظمى: وإنك لعلى خلق عظيم. وقالت عائشة رضي الله تعالى عنها زوجة النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن خلقه: كان خلقه القرآن. أيها الإخوة، قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: والضحى والليل إذا سجى. قال بعض أهل المحبة: لعل في قوله تعالى والضحى إشارة إلى إشراق وجه نبينا الكريم، وفي قوله تعالى والليل إذا سجى إشارة إلى سواد شعره المبارك. وقال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد عن عينه المباركة: ما زاغ البصر وما طغى. وقال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد عن يديه المباركتين: يد الله. أيها الإخوة، هذه الآيات تدل على محاسن صورة نبينا الكريم صلى الله عليه وآله وسلم. وأما الأحاديث عن محاسن صورته فقد وردت كثيرة في كتب الأحاديث، كما في الترمذي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: ما رأيت شيئا أحسن من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كأن الشمس تجري في وجهه. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أزهر اللون، كان عرقه اللؤلؤ، إذا مشى تكفأ، ولا مسست ديباجة ولا حريرة ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ولا شممت مسكة ولا عنبرة أطيب من رائحة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. وعن أبي عبيدة بن محمد رضي الله تعالى عنه قال: قلت للربيع بنت معوذ: صفي لنا رسول الله، فقالت: يا بني لو رأيته لرأيت الشمس طالعة. أيها الإخوة، كان سيدنا رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أحسن من كل الأنبياء، كما في الترمذي عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: ما بعث الله نبيا إلا حسن الوجه حسن الصوت، وكان نبيكم أحسنهم وجها وأحسنهم صوتا. أعزائي، كان سيدنا رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أحسن من القمر، كما في الترمذي عن جابر بن سمرة رضي الله تعالى عنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في ليلة إضحياء وعليه حلة حمراء، فجعلت أنظر إليه وإلى القمر فإذا هو أحسن عندي من القمر. أيها الأعزاء، قد ثبت بهذه الآثار أن سيدنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم كان أحسن الناس خلقا وخلقا. الآن يجب علينا أن نحبه ونتبع سنته لنفوز فوزا عظيما. أريد أن أختتم كلامي بأبيات كعب بن زهير رضي الله تعالى عنه قال: روحي الفداء لمن أخلاقه شهدت، روحي الفداء لمن أخلاقه شهدت بأنه خير مولود من البشر،
لو لم تكن فيه آيات بينة كانت بديهته تغني عن الخبر وما توفيقي إلا بالله